تبون في الارض وتحيا الوطن. تحيا عمي تبون، تحيا عمي تبون. يعني يموت واقف وتبون مازال واقف على l'Algérie. وتحيا عمي تبون. هاد الاعلام هذا ماتوا عليه الشهداء وعمي تبون مازال واقف عليه. راك تسمع ولا ماك تسمع؟ واللي ما يفوتيش عمي تبون ما يعرف. اخوان واش شفتوا داكشي اللي شافت عيني؟ واش شفتوا داكشي اللي شافت؟ وفينكم اصحاب التقاشر د l'Afrique وداكشي والقوه الضاربة؟ حنا ما تنبوسوش اليدين، حنا ما تنشدو الا لله. هذا شنو تيدير؟ لا حول ولا قوة. شاف التصويره ديال عمو تبون ركع عليها. اويلي استغفرت الله العلي العظيم. اش تيدير هذا؟ الاخوان شرحوا لي شنو تيدير هذا. تتقولوا نتوما ال niveau حنا التقاشر ديال l'Afrique ولا ما عرفتش تقولوا لا من نتوما ال niveau الخنونه هابطة. لا حول ولا قوة الا بالله. السيد دايش شاف عمو تبون داير الراية ديال الراية الجزائر وفي التصويره تيدير داكشي ديال الانتخابات، حيد الصوفيطمه وركع له. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اش دير مع الشيطان معلم؟ انا الشيطان. حنا بعدا كي لبسنا اليد الملك ديالنا، حيت هذاك بحال بانا، حاسبينو بانا الملك ديالنا، حاسبينو بانا. حنا دوما الترابي ديالنا حنا في المغرب، حنا با ملي تيدخل من الدار، انا تربيت هكا صغير، با تيدخل للدار تيجي من الخدمة تنبوس له يدو ونبوس له راسو. راجل في الحومه كبير تنتلاقاه من الاحترام ديالي السلام عليكم ونبوس له يدو. حنا هكا مربيين. نتوما ما فهمتش، انتوما دابا تتركعوا الرئيس. ما حنا لبسنا الملك اليدين ديالو، راه بانا هذاك وعاش الملك وعاش سيدنا الله ينصرو الملك ديالنا هذاك. واش غادي نقول لك التقاشر د l'Afrique والتقاشر اللي تيمسحوا بهم السبرديلات ديال l'Afrique. لا حول ولا قوة الا بالله. خوت خليو الاراء ديالكم في les commentaires وردوا لي في les commentaires. والسلام عليكم.